وترد بعد حسن التقويم إلى أسفل سفل أو سفل. كلاهما. هذه كسرة أليس كذلك؟ نعم. لكن هذه الكسرة بلون التحشية، نعم فالمحشي هو الذي صحيح. وضعها، فمثل هذا لا يعتمد أصلا. مهم. يعني هو قد يكون صحيحا، لكنه ماذا أقصد بأنه لا يعتمد؟ قد يكون صحيحا في اللغة ولكن لا ليس يوجد في منقولا من نسخة النسخة، هو نعم لم ينقل تماما. من النسخة. هذا هو الظاهر، هو لم ينقل من النسخة، بل الناسخ هذا هو الذي نقل من النسخة، مع العلم أيضا أن الناسخ من الممكن أن يشكل الكلمة من عند نفسه. مهم. يعني سواء كان الذي شكل هو الناسخ أو المحشي، فليس معنى هذا أن ضبط الناسخ هذا كان في النسخة التي نقل منها، بل أحيانا يضعون هكذا التشكيل من باب التزيين، يعني هكذا. لكن ينتبه، يعني ينبغي أن تنتبه بأي لون هذا، أو ماذا يعني في المخطوط الذي أمامك. يعني كنت أنظر في مخطوط اليوم أو أمس، أظن بالأمس، أظن جاء في صفحتين بلون مختلف وخط مختلف، أو اللون ليس فيه سخانة الخط الذي كتب به المخطوط. خط أخف، ليس بنفس الثخانة. هذا من ناحية الخط، سمك الخط، وليس هو الخط، هذا رجل آخر. كأن النسخة كان بها سقط في صفحتين مثلا، فأراد أن يتم هذا السقط فكتب الصفحتين. نعم. فينبغي التنبيه على هذا عند التحقيق، لأن هذه تسمى نسخة ملفقة، مهم. لأن الذي كتب هاتين الصفحتين لم يكتبها من النسخة التي نقل منها الناسخ الأول، بل أكمل من نسخة أخرى. إذن هذه تسمى نسخة ملفقة، أي ملفقة من أكثر من نسخة، وهكذا.